السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم وفيديو جديد مع أفكار وابتكارات تونس. في البداية أحب أقول لكل اللي بيتفرج على الفيديو بتاعنا اللي لسه ما اشتركش في قناتنا شرفنا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، واللي يحب يتواصل معانا هسيب لكم رابط صفحة الفيس في صندوق الوصف. ركبنا قبل كده حنفية الغسالة وعرفنا بنشيل ازاي القديمة وبنركب الحنفية الجديدة، وعرفنا ايه العدة اللي احنا بنستعملها في تركيب الحنفية، وعملنا قبل كده المشترك اليدوي عملناه في البيت بخامات احنا جبناها وقفلناها على ايدينا في البيت، وعرفنا عيوب المشترك الجاهز وعشان كده عملنا مشترك يدوي على ايدينا في البيت، وعملنا مع بعض اللوجو بتاع القناة بالخشب وشغل الاركت. النهارده هنعمل حاجه جديده خالص. النهارده هنغير خرطوم المكنسه الكهربائيه. طبعا الخرطوم ده بيعتبر مشكله من المشاكل اللي بتحصل عندنا في البيت وما بنقدرش نحلها، وبالتالي بنلجا لاي صنايعي او اي محل ممكن يركب لنا الخرطوم ده. النهارده هنعرف ازاي نركب الخرطوم، نغير الخرطوم القديم ونركب الجديد. فيلا بينا نشوف هنصلحه ازاي. وادي الخرطوم بتاعنا اللي احنا ان شاء الله هنصلحه النهارده. وعلى فكره كون ان احنا نصلحه او نغيره بخرطوم جديد فالاتنين واحد، طريقه التركيب واحده، فهنشوف لو احنا ممكن نصلحه هنصلحه، ما كانش هنضطر نغيره، ولكن ده هيبان لما نيجي نخلع الخرطوم. وادي الخرطوم بتاعنا واحنا بنخلعه. طبعا زي ما انتم شايفين هو عباره عن حلزون ملضوم في بعضه، ولكن واحنا بنخلعه طلع معانا بالمنظر دوت. هنشوف الخرطوم اللي احنا خلعناه القديم هل طوله يسمح لنا ان احنا نركبه تاني في المكنسه ولا لا. ولكن في الاول هنشيل الجزء اللي بايظ من الجزء اللي بيركب في المكنسه دوت. هنشيله واحده واحده، هو هيطلع معانا لان هو اصلا لازق بكله. وبنز رفيع زي ما احنا شايفين او اي حاجه حاده رفيعه هنبتدي نشيل بواقي الخرطوم القديم لحد ما يطلع معانا كده يبقى بالشكل دوت. طبعا زي ما احنا شايفين ده مكان الكله اللي كان لازق بيها الخرطوم، لازم ننضفها الاول قبل ما نركب الخرطوم، سواء هنركب خرطوم جديد او نركب خرطوم قديم. هننضفها واحده واحده برضو بالبنز اللي معانا دوت او اي حاجه رفيعه سواء كانت مفك او اي اله حاده رفيعه. لان مش هينفع نركب الخرطوم تاني زي ما احنا قلنا سواء جديد او قديم الا لما الجزء ده يتنضف كويس، علشان الكوله اللي احنا هنحطها تلزق كويس، لان احنا لو حطيناها على الكوله القديمه مش هتلزق. نضفناها وبقت تمام بالمنظر اللي احنا شايفينه كده. وهحاول اوريكم الحلزون او القلاوظ اللي جوه اللي بيتربط فيه الخرطوم. طبعا كلنا شايفينه بالشكل اللي احنا شايفينه ده، هو عباره عن شقين او ناحيتين، الناحيتين قلاوظ. وادي الخرطوم بتاعنا. طبعا هو طوله مناسب ان هو يركب تاني في المكنسه، فهنشيل الجزء التالت منه ونبتدي نجربه في الجزء اللي احنا نضفناه اللي بيركب في المكنسه، الجزء البلاستيك دوت. انا هوريكم طريقه تركيبه قبل ما اركبه بالكله. هو بيركب بالمنظر ده زي ما احنا شايفين، ولكن لو سيبناه كده هيبتدي يطلع تاني مع الاستعمال، هيبتدي يلف لوحده ويطلع. ولكن علشان يبقى جامد وثابت كويس هنحط له الكله ونركبه برده بالطريقه دي تاني. ودي نوع الكولا اللي احنا هنستعملها، اسمها كولا حمراء لان هي لونها محمر شويه. دي بتتباع عند اي حد اللي هو بيبيع ادوات او خامات الاحذيه او الشنط. ونستعملها بحرص يا جماعه لان هي لو اتدلقت مننا او كب بتبقى مشكله كبيره. وهنحط الكولا على الجزء الحلزون او جزء القلاوظ بس اللي موجود جوه الزور دوت، مش هنكتر او هنحط كولا في اي مكان، مجرد هنحط كولا في الزور على القلاوظ بس. وهنركبه على طول، مش هنخليها تنشف لان هي لو نشفت معانا او شدت شويه الخرطوم مش هيركب او مش هيلف في القلاوظ دوت. طب ليه يا جماعة مش هنخلي الكولا تنشف؟ على الرغم الكولا لازم تنشف 10 دقايق وبعدين نستعملها أو نلزق الجزئين اللي احنا عايزين نلزقهم. يا جماعة الخرطوم ده كاوتش، ولو الكولا لزقت في قلب الزور وحبينا نلف الخرطوم جوه الحلزون اللي في الزور الخرطوم هيتقطع تاني، لأن هيكون في عزم اللي هو عزم الكولا مع الخرطوم. ولكن الكولا لسه سايله تبقى سهله جدا ان احنا نلف الخرطوم جوه الزور دوت والكولا لسه ما نشفتش، ونسيب الكولا تنشف على مهلها لما نركب الاثنين مع بعض بالمنظر دوت. وهنلف في اتجاه الربط ونسيبها تنشف بقى 10 دقايق ربع ساعه لحد ما نطمن ان الجزء ثابت. ولكن استعمال الخرطوم بعد 12 ساعه من لزقه عشان نتاكد ان هو لزق كويس.
كده الخرطوم بتاعنا يكون لزق ونقدر نستعمله. طبعا احنا ما كناش محتاجين ان احنا نغيره لان الخرطوم كان لسه سليم، هو مجرد الجزء بس اللي كان في الزور هو اللي كان بايظ، فاحنا صلحناه وركبناه تاني. ويا رب فيديو النهارده يكون عجبكم عشان تدعمونا بلايكاتكم وتوجهونا بتعليقاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.